إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. عليه افضل الصلاة والسلام. السلام عليكم الحباب الزينه، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. ان شاء الله كامل فيديوهاتي يلقاوكم بخير في هذه الايام المباركه. ندعي لكم الله كل خير ان شاء الله، ربي يحقق لكم امانيكم، ربي يتقبل منكم صيامكم وقيامكم وصالح اعمالكم، وان شاء الله رمضان يدخل عليكم بالصحة والهنا يا رب العالمين. جبت لكم تحلية رمضانيه بامتياز، تحلية عائلية بزاف شابه، اقتصادية وبزاف بنينه، راح تعجبكم اكيد. سيوها قبل رمضان، sinon لما سيتوهاش gardez la recette رمضان ان شاء الله. نبداو على بركة الله. هنا نبداو على بركة الله، نخدمو une sauce au chocolat. هنا عندي كاس فيه نص كاس تاع الماء، نص كاس تاع الماء. هنا عندي 3 معالق تاع الكاكاو، 3 cuillères تاع الكاكاو، وعندي زوج معالق تاع السكر. هذيك هي نص كاس تاع ماء، 3 معالق تاع الكاكاو، وزوج معالق تاع السكر. نتوما الا تحبوا le glaçage تاعكم، plutôt هذا la sauce chocolat تكون حلوه، تقدروا تزيدوا 3 cuillères، بصح انا عملت غير 2 cuillères جاتني غاية. هنا نضيف لها في الاخير، نضيف لها معلقه ثاني تاع الزبدة طرية normal. نخلط كل شيء كيما راه ونعمل له على النار حتى يذوب هذاك السكر وتذوب هذيك الزبدة ونتحصل على sauce chocolat. Voilà، هيا دي la sauce chocolat تاعنا. Alors هادي sauce chocolat دوك نزيدو لها شوية قطع تاع le biscuit كيما هذا petit beurre ولا هذا ماكاو. نتوما عملوا البسكوي اللي عندكم في الدار، ما تقيدوش بهذا، انا كان عندي هذا عملته. Alors نقصوه كيما هكذا كرايط صغار كيما هكذا. خاصنا الكرايط يكونوا شوية كبار باش هذاك le biscuit يبقى يبان. Voilà، alors la quantité ما نقولكمش شحال، شوفوا نتوما شحال عملتوا وشحال la dimension تاع الصينية ولا ال plat اللي تعملوا فيه le dessert تاعكم. Alors دوك تشوفوا بلي le biscuit على حساب هذيك ال sauce chocolat اللي تحصلتوا عليها. دوك تشوفوا كي نبدا نخلط، ها هو هذا انا حطيت هذاك le biscuit. ماذا بكم le هذا الصوص تكون باردة، ما تكونش سخونة، parce que الا كانت سخونة هذاك البسكوي تاعكم كامل دوك يذوب. Alors ماذا بكم ال sauce chocolat تخليوها تبرد غاية، من بعد زيدوا لها هذوك قطع تاع البسكوي تاعكم. Alors نبدا نخلط غير بشوية كيما راكم تشوفوا، وكيما انا هنا خاصني البسكوي كيما راكم تشوفوا هذيك ال sauce chocolat راها كاينه، ça veut dire نزيد شوية تاع biscuit. Alors كيما قلت لكم عينكم هي ميزانكم. هنا كيما راكم تشوفوا راني زدت quelques biscuits parce que ما جاتني شوية جارية كيما هكذا. وكيما وصيتكم خليو حتى ال sauce chocolat تاعكم تبرد، كيما انا هنا كان شوية دافيه. Alors كاين الحبيبات اللي دابو، بصح معليش. Alors نقبط هنا le moule تاعي اللي راني حابة نعمل فيه ال dessert تاعي. نتوما تحبوا تعملوا moule اللي عندكم، و même تقدوا تعملوا في les ramequins individuels، هذوك les ramequins تاع ال flan ولا اللي كاين عندكم اللي تعملوهم، تقدوا تعملوا individuel ثاني يجوا شابين. خاطر ما جا ان شاء الله نسيهم هكذا individuel. Voilà، انا عملت في هذا le plat هكذا كبير عائلي باش ينقص ويجي شباب بزاف. Voilà، alors نفرشوا غاية هذيك الطبقة الاولى ونخليوها تبرد على جهة، ونبداو نخدموا la crème تاعنا. هنا عندي نص لتر تاع الحليب، هنا عندي نص لتر تاع الحليب، عندي زوج معالق تاع السكر، زوج معالق كبار تاع la maïzena. نعملهم على النار ونخلط حتى نتحصل على une crème تكون épaisse. Voilà، وفي الاخير عادة نضيف لها ال vanille. La vanille toujours نخليوها للتالي باش تقعد الريحة تاعها ويقعد ثاني الذوق تاعها. ماذا بكم toujours la vanille خليوها للتالي. Voilà، هاي تحصلت على la crème تاعي راها صحت لي كما راكم تشوفوا. نضيف لها معلقه تاع la vanille، نحرك مليح ونبدا نحطو فوق هذاك le biscuit تاعي غير بشوية، ونحطوه فوق le biscuit، نفرشو كلي طبقه ثانية كما هكذا. تشوفوا عادة سخونة. شوفوا انا هنا رفدت une petite cuillère بديت نحط غير فوقها غير باش خفتي فسد لي، ساعة ما فسد لي ما والو، جا شباب. Voilà، نتوما كي يكون عندكم الوقت خليو بين طبقه وطبقه، خليو شوية تاع الوقت باش هذيك الطبقة الاولى تنشف لكم بالشوكولا، وعاود عادة تحطوا طبقه الزوجة اللي هي la crème vanille. La crème كما قلت لكم سهلة، ما فيهاش بزاف صوالح، نص لتر حليب، زوج معالق سكر، زوج معالق كبار bombées تاع la maïzena. كي نخليوها تعقد على الغاز من بعد نضيفوا لها la vanille اذا حبيتوها vanille. ثم. انا عطيتكم la base وانتم يبقاو عندكم الاذواق، تقدوا تلعبوا في الاذواق كما تحبوا. Voilà، alors هنا خليها غاية تبرد لي bien comme il faut. وهنا نبداو نوجدوا الطبقة الثالثة اللي هي عبارة عن la chantilly. Alors هنا عندي كاس تاع شانتي، كاس تاع الماء. كيما انا عملت كاس شانتي نص كاس ماء، حبيتها تكون عاقده شويه، تكون plutôt épaisse، نتوما معليش. وهنا même تقدو تعملوا غير نص كاس تاع شانتي اذا حبيتوها la couche تكون fine، تقدو تعملوا غير نص كاس تاع شانتي. انا حبيتها la couche تكون شوية épaisse، alors عملت كاس تاع شانتي ونص كاس تاع الماء البارد ولا الحليب، وطلعوه normal عادي، شانتي عاديه. Voilà، alors نفرشوها غير بشوية بشويه، وماذا بكم la couche هذيك التحتانيه تكون نشفت وتكون باردة باش الشانتي تاعكم ما تهبط لكمش. Voilà، نسعفها غير بشوية بشويه، نفرشها كيما هكذا une couche، ومن بعد نخليها غاية في الفريجيدير تقبط راسها الشانتي، تقبط راسها عادة باش نوليو نعملو le glaçage au chocolat نتاعنا. Voilà، هنا في le bol عملت نص طابليطه تاع الشوكولا كما راكم تشوفوا، عملت لها شوية تاع الحليب وعملتها تذوب في ال micro-ondes كما هكذا، تذوب في ال micro-ondes. Voilà، تحصلت على sauce chocolat كما راكم تشوفوا. انا pour plus de gourmandise وباش تاني ما قلت ما نقعدش نزيد من الفوق، alors عملت كمشه تاع les cacahuètes، حبيت un glaçage Ferrero، عملت كمشه تاع او في الوسط. نتوما تقدو تعملوا glaçage chocolat غير بوحدو. هذه هي، نخلط مليح ونعمل le glaçage تاعي فوق هذيك la chantilly اللي تكون déjà بردت. Voilà، un dessert hyper facile، والله لا سهل، ما فيش صوالح بزاف كيما راكم تشوفوا، عائلي ويجي بزاف بزاف بنين، عجبهم بالبزاف، كملوه في طريقته. ان شاء الله تسيوه لرمضان ان شاء الله، احتفظوا ب la recette، راكم عارفين رمضان يحب les desserts وكل يوم نسيو حاجة، والحاجة اللي نعملوها نعاود نملو منها، نحبو غير جديد. هاد dessert ساهل اقتصادي، ما فيش بزاف صوالح كيما راكم تشوفوا. ان شاء الله اذا عجبكم ما تنساوليش ال j'aime وتبارطاجيو مع احبابكم باش حتى هما يستفادوا معكم، وباش تاني لي ماش abonné باش تاني يوصلوا كامل جديد نتاعي ان شاء الله. J'espère la وصفه تكون عجبتكم، نتلاقاو فيديو واحدة اخرى مع وصفه جديدة باذن الله تعالى. خليتكم بخير ومع السلامة.